السلام عليكم الشباب، كي دايرين بخير؟ نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. Aujourd'hui on va parler un système qui s'appelle système de freinage. السيستم هذا الذي ندوي عليه ان شاء الله اون ديتاي. وهذا السيستم هذا اللي كاين في لي فواتور هو واحد السيستم اللي ساهل، باش ما تخليوش منه زعما انه واحد الحاجه اللي ديفيكولتي بزاف. لا، بالعكس هو سيستم ساهل ان شاء الله غادي نفهموه، حيت فيه واحد دي بارامتر فيزيك، فيه شي حوايج اللي هما غادي نحاولو نعطيو امثله بالحياه اليوميه ديالنا باش دغيا نفهمو هاد السيستم. ولكن هاد السيستم هو ساهل باش نفهموه، مي تري امبورطون السيستم دوطوموبيل، حيت راه لو ريسك اللي كيدير لنا هاد السيستم مكيديروش لنا السيستم اللي كنعتبروه اهم منه، بحال دابا سيستم دو موتوريزاسيون. مثلا كنتي نتا غادي في الطريق و الموتور تاع الموتور تيرميك يعني وقع فيه شي مشكل، غتبقى غادي واحد شويه وغتوقف. باغ كونطخ الا وقع لك مشكل في السيستم دو فريناج، ديك الساعات مشكل كبير، يعني معليش تقدر توقف الطوموبيل والله يحفظ السلامة، تقدر تكون في واحد ديسون اللي هي واحد الهبطة اللي هي غراف، تقدر الله يحفظ السلامة يكون واحد العواقب خايبة. داكشي علاش هو لو ريسك تاع السيستم دو فريناج، لو ريسك تاعو كبر من لو ريسك تاع الا اوندوماج لنا شي حاجة في الموتوريزاسيون او لا في شي سيستم اخر. باش نقربو عاوتاني المعنى ديال هاد السيستم دو فريناج، باش يولي عندنا واحد الحاجة اللي هي قريبة لينا بزاف، غادي نعطو واحد ليكزومبل بلا بيسيكليت. هو علاش حنا اول حاجه درنا سيستم دو فريناج في الاوتوموبيل؟ علاش كانت لي لو بوزوان بروبابلومون اللي لقينا باش ولينا ديفلوبينا السيستم ديال الفريناج. ومثلا حنا كنديبلاصاو من واحد البوان ا، غادي بينا نديبلاصاو واحد البوان بي، وغادي بواحد لا فيتاس من طبيعه الحال، كيما كان كيكون هاد الفيتاس كيما كانت. وفات الطريق مثلا خرجنا واحد الاوبستاكل اللي ما كناش حنا معولين عليه، اولا شناه نيت وخصنا نوقفو. باش نستوبيو الطوموبيل باش نوقفو، هادشي علاش درنا هاد السيستم دو فريناج. فهمتي؟ يعني حيت باش توقف ميمكنش تجي توقف غير هكاك، خصك ضروري واحد السيستم اللي يكون يعني محسوب. غادي نعطيو واحد ليكزومبل كيما قلنا بواحد بلا بيسيكليت. لا بيسيكليت فاش الكونديكتور تاع لا بيسيكليت، فاش هداك السيد اللي راكب فوق لا بيسيكليت تيبغي يفراني، كيجر هذاك اللوفي دو فريناج اللي هو كاين اللي في يديه، داك اللوفي كنجروه كاملين. فاش كتجرو كيجر لنا واحد الكابل، هذاك الكابل كيجر لنا واحد لا بيس اللي كيكونوا شادين فيها واحد بحال لي بلاكيت اغون، كيكونوا شادين لنا في لاجونت. كنوركو تي اكرازيو لنا ديك لاجونت باش توقف لنا. ملي توقف لاجونت بطبيعة الحال كتوقف لنا لا بيسيكليت كاملة. نفس السيستيم تقريبا كاين في الاوتوموبيل، غير لا مانيير مختلفة. هاد لا مانيير غادي نتعرفو عليها ايطاب باغ ايطاب، تنتعرفو عليها كل هي. عندنا مثلا موتوسيكل عاوتاني، فاش الكونديكتور تيوريك ان على لا بيدال دو فران اللي كاين بحال مثلا سي 90 اولا دوك الموتوسيكل اللي كاينين دابا، فاش كتوريك على بيدال دو فران اللي كاينه في رجلين، تيجر لنا واحد الكابلي، هذاك الكابلي كيجر لنا واحد لي سيغمون اللي تيكرازيو لنا على واحد الطامبول تتوقف لنا عاوتاني لاغو. نفس الطريقه كاينه في الاوتوموبيل، مي بطبيعة الحال كيما قلنا لا مانيير كتختلف، وهاديك لا مانيير غادي نتعرفو عليها. غادي نحاول دابا نهضرو على شنو هما لي كغون تيتر اللي كاينين عندنا في هاد السيستيم دو فريناج. غادي نهضرو برومييرمون، غادي نهضرو على لي فونكسيونمون غلوبال ديال هاد السيستيم، يعني شنو هو الوظيفة العامة ديال هاد السيستيم، نعرفو شنو علاش درناه، شنو هي الوظيفة الأساسية ديالو، الديفينيسيون ديالو، شنو هما الحوايج اللي كيدخلوا لنا في هاد السيستيم، شنو هما لي فاكتور، يعني شنو هما العوامل اللي كيأثروا لنا على هاد السيستيم. غادي نشوفو اوسي شنو هما لي زيليمون اللي كنستافدو منهم اللي ما كنستافدوش في السيستيم، شنو هما. المهم غادي نحاولو نحيطو به اون جينيرال، هذا هو اول حاجه غادي نحاولو نحيطو به اون جينيرال. عاد غادي نبداو نديتايو فيه، غادي نهضرو اون فا بارلي لي كلاسيفيكاسيون دو سيستيم دو فريناج. غادي نهضرو شنو هما لي كلاسيفيكاسيون، كاين عندنا واحد 3 لي كلاسيفيكاسيون اللي هما مهمين في السيستيم دو فريناج. اللي عندنا واحد الفريناج تيتسمى فريناج ا سيرفيس، غادي نهضرو عليه. وشنو هو فريناج دو سوكور، شنو هو فريناج دو ستاسيونمون، شنو هو الفرق بين الثلاثه.
المهم كل حاجه غادي نشوفوها ان شاء الله تعالى في البدايه تاع الكور. دابا حنا غادي نحاولوا غير نسوقوا شويه بشويه تنتعرفوا شنو هو السيستم دو فريناج باش تحيد داك التراك اللي بينه وبينه، وهذاك الشيء يتحيد ان شاء الله. غادي اون فا بارلي اوسي اشنو هما لي تيب دو سول اللي كاينين عندنا. يعني لو تيب دو سول يعني النوعيه الارضيه اللي كاينه. هذاك النوعيه الارضيه كتلعب لنا واحد العامل كبير في الفريناج. يعني مثلا عندنا واحد الكودرون سيش، ماشي واحد الكودرون ايميدي، ماشي واحد الفيغ كلاصي، فهمتي؟ يعني عندنا واحد الارض واحد الارض ناشفه، ماشي بحال عندنا واحد الارض فازقه مبلله. يعني مثلا صباط الشتا، يعني نعاودو نرجعو مثلا نضربو مثال مثلا بالموتوسيكل. ملي كيكون غادي بالموتوسيكل، الا فرانيتي عادي في الطريق عادي فاش تكون غادي تفراني، ولكن منين كتكون تتفراني والارض كتكون مثلا يلا صبات الشتا، تلقى واحد لا ديفيكولتي في الفريناج تيجليسي بين الموتور، فهمتي؟ تيجليسي بين هذاك الموتوسيكل. هادشي علاش هادشي تيدخل في عين الاعتبار في الاوتوموبيل. داكشي علاش تشوف في الاوتوموبيل ما تيوقعش هادشي فاش تجليسي كتفراني في الطوموبيل واخا يكون الارض ايميد. علاش؟ حيت هذاك الشيء تا هو اللي نتعرفوا عليه، حيت لي تيب الصوت تا هو داخل، حسبناه تا هو في الاعتبارات تاعنا، درناه في عين الاعتبار. تا هو كيدخل لنا في شنو هما الحوايج العوامل اللي كيأثرون على السيستم دو فريناج. غادي نهضروا اوسي على لي تيب دو كوموند. شنو هما لي تيب دو كوموند؟ يعني عندنا لي كوموند عندنا كوموند ميكانيك اللي هو داخل فيه داكشي اللي هو غير ميكانيك، يعني غير ميكانيك، يعني فيه لو فيتاس والمسائل لو في عفوا ديال الفريناج. عندنا غادي نهضروا مثلا عن سيستم ديال الفريناج ديال الفريناج اللي هو ستاسيون اللي هو فريناج فران امان. فران امان تيخدم بواحد الشكل اللي هو ميكانيك، فيه لي كابل. دابا نشوفوه حتى هو ان شاء الله اون ديتاي. غادي نهضروا على واحد الفريناج اللي هو فريناج هيدروليك، اللي هو عامه هو برانسيبال عندنا في لا فواتور، هو اللي باقيين خدامين به اليومين هذا. هو فريناج هيدروليك. يعني كيفاش هذاك الهيدروليك؟ يعني حاجه اللي هي فيها الزيت. ملي كنسمعو هيدروليك يعني واحد حاجه فيها الزيت. كيفاش هذيك الزيت كان هذيك لا فورس تاع الزيت تنستافدو منها حنا في الفريناج. وهاد لا فورس تاع الزيت واحد لا فورس اللي لا يستهان بها، قويه بزاف. داكشي علاش خدمنا بها في الفريناج. مثلا نعطي واحد المثال اخر اللي هو شويه باش ديما نعطو امثله باش نقربوا المعنى. مثلا عندنا داكشي ديال لي بوكلان، دوك لي بوكلان اللي تيهزو داكشي الكبير. مثلا تيهزو الحجار وتيهزو دوك بوكلان، راه كلشي عارف لي بوكلان. تيخدمو بواحد لي فيغ، هادوك لي فيغا تيكون فيهم الزيت. شوف هذيك الزيت شحال تسيبورتي تاع لا شارج، باش تعرف القوه ديال الزيت، ديال الليكيد دو فران، ديال الليكيد عامه اللي هو لي ويل عامه. واحد القوه اللي يعني ما تستهانش بها بتاتا، يعني واحد لا فورس اللي كبيره. هاد لا فورس كنستافدو منها في هاد السيركوي دوطوموبيل. وحاجه اخرى خصنا نعرفوها، الزيت لي ويل كومان كاركتيرستيك. لي ويل ما تيتكومبريموش. باغ كونطخ مثلا لير، الا عندنا واحد مثلا في الطاطو عندنا واحد البالون ديغ، بالون يعني واحد بواقه ولا كره ولا اي حاجه اللي هي واحد البالون ديغ اللي فيها لعب من الداخل. فاش تكسيرسي على واحد لافورس كتورك عليها كبيديك كتدخل، كتحس بها كتمشي معاك. ولكن مثلا ما عندناش حاجه فيها الزيت مثلا فاش نكومبريميو مثلا عندنا شي سورانك في الطاطو، دا سورانك فيها الزيت. الا شدينا ليها الراس تاعها، مثلا غير بصبعك هكا سديتي واحد الراس. نحاولو نيماجينيو، حيت كون مكانش هاد الكونفينمون كون كنا مثلا في الكلاس، راه غادي نديرو هاد البراتيك راه عادي، راه غير سورانكا وغادي نجيبوها نديرو فيها شويه تاع دوي ونحاولو نسدو داك لو تخو اللي كاين في الراس تاعها بالاصبع ديالنا. فاش تكومبريمي هذيك السورانك، ما تبقاش تكومبريمي واخا تورك بجهدك، فهمتي؟ ما غاديش تكومبريمي عليك. علاش؟ حيت الويل من الكاركتيرستيك فيزيك الويل انه ما تيتكومبريماش، نون كومبريمي. هو ما عندناش هاد القضيه تاع كومبريمي، انه يتكومبريمي ما كايناش. وهاد الحاجه كنستافدو منها في لافورس هذا، باش هاد الشيء دابا قلناه كامل في اطار فونكسيونمون ديال الفريناج هيدروليك. يعني باش نتعرفوا على شنو هو الفريناج هيدروليك، غادي نشوفوا ايضا يمكن باش نكملوا لي تيب دو كوموند. كاين عندنا واحد الفريناج اللي هو بنوماتيك. هاد الفريناج بنوماتيك تيكون عندنا في لي بوا لوغ، مثلا لي كاميون، مثلا لي بيس. المهم كاع الحاجه اللي فيها بوا لوغ غالبا تيكون فيهم واحد الفريناج اللي هو بنوماتيك.
الا كنتي مثلا تسمع شي رموك غادي كتسمع واحد بش بش، هذيك هاد لاكسيون فاش كيديرها، فاش كيفراني هذوك لي سيستيم ديال دو فريناج بنوماتيك بحال كيبيجو لنا البرد ديك الساعات، يعني تيخوي من تيخوينا هذوك لي سيركوي تاع البرد، تيخويهم لينا باش يبقى ديك ليفيكاسيتي تاع البرد، باش يبقى ليفيكاسيتي دو فريناج اللي هي مزيانه. هاد الفريناج اللي هو بنوماتيك هذا ما غاديش نهضروا عليه اون ديتاي، هذا دابا نعطيو لكم، غادي نحاولوا نعطيو ليه غير واحد الفكره سطحيه بزاف، حيت ما عندناش في لوطوموبيل، ما تنخدموش به تقريبا كاع، تنخدمو باش كاين عندنا فريناج اللي هو الكتريك، فريناج اللي هو ميكانيك، عندنا فريناج اللي هو هيدروليك ونسيتو. هادشي اللي غادي نهضروا عليه، عندنا ثلاثه هما اللي نركزوا عليهم بزاف في لي تيب دو كوموند، يعني لي تيب اللي هما تاع التحكم، انواع تاع التحكم باش نتحكمو حنا في الفريناج. غادي نهضروا اوسي على شنو هما لي كاليتي دو فريناج، يعني شنو هما هاد الكاليتي دو فريناج. مثلا عندنا طوموبيله، واحد الفواتور غاديه، من تنوقفو ميمكنش توقف والطوموبيله تقلب، او لا توقف وتمشي لنا الفواتور لي كوتي دو غوت، ميمكنش. خاص الفواتور توقف وتوقف لنا بواحد الشكل اللي هو سيكوريزي، واحد الشكل اللي هو امن، يطمئن الطوموبيل. هادشي داخل في لوكاليتي دو فريناج. مثلا لوكاليتي دو فريناج عاوتاني ميمكنش عاوتاني نوقفو ولو تيت دو كونديكتور يتزد لنا مع لو طوا ديال لو فواتور، ضربنا مع البلافون، ميمكنش. ما خص عاوتاني مثلا كليان، مثلا لو كونديكتور مثلا وقف الطوموبيل ويطيح هو في واحد لي كوتي وسط لي فواتور، لا، خاص الكونديكتور يوقف هو كونفور، يعني يوقف هو مرتاح، سوا لا فواتور تكون مرتاحه والكونديكتور تا هو خصو يكون مرتاح. هاد الحوايج غادي نتعرفوا عليهم ان شاء الله ملي نوصلوا للكاليتي دو فريناج. غادي نشوفوا شنو هما لي برانسيپ دو فونكسيونمون تاع هاد السيستيم. في الاول هضرنا على فونكسيونمون جلوبال، ولكن في الاول غادي نهضروا على الفونكسيونمون جلوبال، ودابا غادي فاش نوصلوا لهاد ليطاب هادي غادي نهضروا على شنو هو البرانسيپ فونكسيونمون، شنو هو المبدأ تاع كيفاش تيخدم اصلا. غادي نتعرفوا على الفونكسيونمون ديالو كيفاش تيخدم، وغادي نشوفوا شنو هو الفونكسيونمون دو فريناج هيدروليك كما قلنا، كيفاش هاد الهيدروليك هذا كيفاش نستافدوا منه مزيان. غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش حنا في الاول دابا عطينا مثال بسورانكا كتسدى صبعك، غادي نشوفوا مثلا سورانك اللي عندها زيتها مثلا عندها علاقه مع 4 تاع لي سورانك هذا باش نفهموا البرانسيپ تاعها. عاد غادي نشوفوا داكشي، غادي نحاولوا عاوتاني في لوطوموبيل هادشي كامل دابا في الاول كنعطيو امثله في الحياه اليوميه تاعنا، ولكن ندخل ان شاء الله الكود هذاك الشيء نطبقوه على الطوموبيل، نشوفوا كيفاش نستافدوا منه في هاد دومين دوطوموبيل. غادي نهضروا اوسي على شنو هو ليكيليبر دو فران. ليكيليبر دو فران نعاودو نعطيو مثال عاوتاني بلا بيسيكليت. لا بيسيكليت فاش نتوما غاديين بها، الا فرانتي الفران القدام بوحدو كتهز ديك الرويضه تاع اللور، وكتحسب الرويضه اللورانيه القداميه اللي هو الغو افون كتوقف، ولكن الغو اغيير تتهز على الارض، تتهز نفس الطريقه توقع لك في الطوموبيل. هي ماليش تهز لك كاع على الارض حيت ماشي نفس، كاين واحد لاشارج تاع الطوموبيل تتحكم، ولكن حنا فاش نوقفوا الرويض وربعة دقة وحدة في الطوموبيل كاين قدام ما خصناش نهملوا واحد القضية، حيت أي حاجة كتأثر على الفريناج. منهم كاين واحد لاشارج اللي هي لاشارج دو موتوريزاسيون، هذيك لي زورغان ديال الطوموبيل، أي حاجة، لي زورغان عفوا ديال الموتوريزاسيون، هذه اللي حاجة كاين داكشي اللي كاين سو كابو، هادشي تأثر على تيزيدنا واحد لاشارج في القدام تاع الطوموبيل. يعني الطوموبيل منقسمش فيها البوا قد ماشي قد القدام قد اللور، اللي قدام عندنا داك لاشارج تاع الموتور، هو الموتور تيكون عنده واحد البوا راه كبير، هذاك البوا تيزيد يأثر لينا على الفريناج. دونك الا فينا رواد قد هذاك الشيء يطرى لينا، هادو لنا رواد قدامين هادي يوقفوا، وقدام الطوموبيل هادي يهبط شويه اللور، اللور غادي يحس بيه تهز. وهنا غادي نخليو واحد الشرط من الشروط اللي حفظناهم على راسنا حنا في هاد السيستيم، اللي هما كاليتي دو فريناج. هذيك القضيه قلنا في الاول ديال الكونفور، ما غاديش يبقى هنا الكونفور، ما غاديش تبقى السلامه لا سيكوريتي سوا ديال الفيكول سوا ديال الكونديكتور. داكشي علاش كنحاولوا نيكيليبريو الفريناج، يعني يوليو لنا لي رو افون غادي يفرانو لنا لون، مي لي رو اريير غادي يفرانو لنا رابيد، يعني يولي عندنا رواد تاع اللور غيفرانو لنا سرع من لي رو تاع القدام. نعاودو نضربو مثال البيسيكليت. البيسيكليت باش تفراني بواحد الشكل اللي هو امن، كتورك على لوفي، تتاكسيرسي واحد تتاكسيرسي لوفي دو فريناج ديال لوغو اريير هو الاول، عاد تتعاود تفراني
لو افون ضربات قدام باش توقف انت مقعد على داك الفرنسا قدام تيولي بحال قلتي تيدنا واحد لاسيستونس لو شاء الله باش باش يعطينا واحد القوه اكثر باش نوقفوا هذيك الانرجي سينيتيك ديال لا فواتير. وهاد الانرجي سينيتيك واحد لومو غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله حتى هو غادي نفهموه. غادي نشوفوا ايضا هذيك لا ديستونس دو فريناج حتى هي واحد الحاجه اللي خصنا نحاولوا نلعبوا عليها. خص واحد لا ديستونس دو فريناج تكون واحد المسافه اللي تتوقفنا فيها الطوموبيل، خصها تكون واحد لا ديستونس اللي هي ريزونابل. ماشي حنا مثلا خلينا في واحد البوان ا وما غادي نوقفوا حنايا حتى لواحد تنمشيو واحد كيلومتر، لا خاصك تكون تتفراني الفواتير ولكن في واحد لا ديستونس اللي هي كتكون ريزونابل، كتكون معقوله تيق بلا العقل. غادي نهضروا اوسي على شنو هما لي كومبوزون دو فريناج. غادي نهضروا اول حاجه على لي تيب دو فريناج، يعني شنو هما الانواع اللي عندنا في الفريناج، فريناج ا ديسك، فريناج ا طامبور. غادي نهضروا على كاع لي تيب اللي عندنا دو فريناج، وشاك تيب غادي نهضروا شنو هما لي كومبوزون اللي فيه، كاع لي كومبوزون اللي كاينين في هذاك الفريناج. وغادي نهضروا اوسي شنو هما لي ديفايونس اللي كيوقعوا لنا في هذاك السيستيم، يعني شنو هما الاعطاب اللي كيوقعوا لنا في هذاك السيستيم غادي نهضروا عليهم. منين دخلنا دابا الاعطاب غادي ندخلوا لنا لي طرافيك براتيك. ضروري غادي ندوزو على كوتي براتيك، والكوتي براتيك راه مهم في السيستم دو فريناج. علاش؟ غادي نشوفوا علاش. ملي نتعرفوا على لي كومبوزون دو فريناج يعني نعرفوهم كاملين، كل كومبوزون درنا عليه غادي نهضروا شنو هو الفونكسيونمون ديالو، شنو هما لي تيب اللي كاينين فيه. غادي نشوفوا مثلا ليكيد دو فران. ليكيد دو فران ليكيد دو فران دابا لي زوين اللي كاينين عندنا في لا فواتير راه ماشي بحال الويل دو موتور، ماشي هو الويل دو بوا فيتاس، ماشي هو الويل اللي كيكون عندنا في الفخان. مختلف عليه في الكاركتيرستيك توتالمون، لا علاقه الليكيد اللي عندنا دو فران مع الويل دو موتور، لا علاقه، هما راه زيد ولكن راه ماشي بحال. هذاك عنده كاركتيرستيك فيزيك خاصه به وهذاك عنده كاركتيرستيك خاصه به. غادي نشوفوا شنو هما الانواع ديال الليكيد دو فران. مثلا عندنا الدوت 3، عندنا الدوت 4، الدوت 4 والدوت 5. غادي نعرفوا شنو هو الفرق بيناتهم. امتى كنستعملوا هذا من اجل طبيعه الحال. الكونستركتور هو تيقولوا لنا المصنع ديال لا فواتير هو تيقول لنا شنو الليكيد اللي غنستعملو، وحنا ديما كنتقيدوا بالتعليمات ديال الكونستركتور، حيت هو صانع هذيك الطوموبيل هو عارف شنو غادي يدير فيها. كنشوفوا شنو هو الفرق بين قلنا شنو هو الفرق بيناتهم، مثلا الدوت 3 والدوت 4 والدوت 5. علاش كنديروا هذا، علاش كنديروا هذا. غنشوفوا مثلا عاوتاني شنو هو لو كوندكتور عاوتاني كيدير لنا واحد الباريم تاع هذاك الليكيد دو فران. داك اللي صانع هذاك الليكيد دو فران تيقول لك اودي هذا الليكيد هذا مثلا باغ اكزومبل غادي نقولوا غادي يمشيو لنا واحد 60 كيلومتر صافي. يعني الفواتير ملي كتديباسي 60 كيلومتر خصك تشونجي لويل صافي بلا ما تقلبو، واخا يكون نيت تيبان لك انت باقي مزيان خاصك تبدل، هادشي ضروري. ولكن الكونديكتور داك الكونستركتور ديما كيدير لنا جوج حوايج. واحد كيدير لنا واحد الكونديسيون اللي هو ديال الكيلومتراج اللي هو عنده علاقه مع لا ديستانس، وكاين واحد الكونديسيون اللي هو كرونولوجيك يعني عنده علاقه زمنيه، يعني ضروري كيربطك بواحد الحاجه اللي هي زمنيه طومبورير. كيقول لك مثلا عندك مثلا نعطو باغ اكزومبل توجور غادي نعطيوك مثلا ليكزومبل ديال 60 كيلومتر، حيت داكشي دابا نشوفوه ان شاء الله بالنسبه لكيد دو فران نشوفوا نحاولوا نشوفوا الباريم بالضبط. نعاودو نعطيو كاع امثله دي فواتير، مثلا نشوفوا مثلا 206، نشوفوا شي مرسيدس مثلا كلاس سي، نشوفوا مثلا شي فواتير اخرى كيما كانت مثلا شي كيا بي ام. نحاولوا كاع نقدروا نشوفوا كاع كل ماركه لي مارك مشهورين، بي ام كاع لي مارك مشهورين، نشوفوا كل شاك فواتير فيهم، نحاولوا نهضروا على شي وحده فيهم ونقولوا شنو هو الباريم اللي تيكون في هذيك الطوموبيل. نشوفوا شنو هو قلنا مثلا علاش هو تيدير لك هاد جوج د الحوايج. كيدير لك واحد الباريم اللي هو زمني، وكيدير لك واحد الباريم اللي هو ديال الكيلومتراج. مثلا عندنا واحد الكونكتيكتور اللي كيضرب لينا 30000 كيلومتر، تيضرب لنا مثلا في 5 اللي في 5 سنين كيضرب لنا 2000 كيلومتر، 20000 كيلومتر كيضرب لنا 20000 كيضرب علينا هو في 5 سنين. كما تيكون ما تيحركش طوموبيله بزاف، مثلا تيسافر على برا تيخلي طوموبيله في المغرب، وهاد لوكا راه كاين. وكاين عندنا واحد اخر كيضرب لنا ديك 20000 كيضرب علينا هو في عام.
اينو. ان نون كيضرب لينا هو 20000. دونك هذاك السيد اللي حنا مثلا لو كونستركتور بان لينا 60000 خصك تبدل الزيت، هذاك اللي كيضرب لنا 20000 في اينو، امتى غادي يبدل على 3 زون، غادي يبدل الزيت. ولكن الا كنتي ضربها في 5 كيضرب لنا في 20000، هذاك امتى يبدل لنا الزيت؟ يبدل لنا على 15 بزاف. فهمتي؟ داكشي علاش الزيت عاوتاني كتفقد لي كاركتيرستيك تاعها بمرور الزمن واخا مخدمتيش بها. داكشي علاش كيدير لنا ديما واحد الشرط، يعني مثلا كيدير لنا اما 2 اما 60 ميكرومتر. الا اللي وصلتي فيهم الاولى كتبدلي في الزيت. هادشي مهم غادي نديطايوه في. دابا غادي نحاولوا باش ما نكثروش الهضره في ليكيد دو فرام، حيت ليكيد دو فرام تنوصلوا غادي نهضروا عليه ان شاء الله اون ديتاي. غادي نشوفوا عاوتاني ليكيد دو فرام، غادي نشوفوا كونترول النيفو ديال الليكيد، يعني كيفاش غادي نعرفوا الليكيد شحال تاع الليكيد غادي نخويو في المومون دو رومبليساج، ولا فاش غنديرو داك لو كونترول ديالنا. غادي نشوفوا الفيدونج ديال ليكيد دو فرام، يعني كيفاش نفيدونجيو سيكو، يعني كيفاش نخويوه كله، كيفاش كنيطوايو كنديرو واحد الغانساج ديال دو سيركوي، يعني كيفاش تيتنيطوايا. غادي نشوفو اوسي شنو هو كيفاش نبيرجيو السيركوي. هاد التيرم هذا ديال البيرج هذا خصكم تعقلوا عليه الشباب. شنو هو التيرم تاع البيرج؟ راه ما تيكونش عندنا غير السيركوي تاع الويل، تيكون عندنا اوسي في السيركوي تاع الماء اللي هو ديال الريفرواديسمون، تيكون عندنا في السيركوي ديال الكاربيرون كامل، سوا غازوال سوا ايسونس. تيكون عندنا لو تيرم تاع لو بيرج، تيكون عندنا اوسي بطبيعة الحال في هاد السيركوي دو فريناج، اللي هو هو تنحيدو لاغ من السيركوي، سوا قلنا سيركوي دو ريفرواديسمون سوا سيركوي دو كاربيرون سوا السيركوي ديال لو فران. تنحيدو لاغ. وغادي نشوفو خصوصا في السيركوي دو فريناج اش كيدير لينا لاير فاش كيدخل لنا السيركوي، راه كيأثر لنا على ليفيكاسيتي دو فريناج بواحد الشكل كبير. ومنين غادي نشوفو شنو هما لي ديفايونس اللي تيكونوا عندنا في هذوك لي كومبوزون، ولا شنو هما لي ديفايونس اللي تيكون عندنا في السيركوي دو فريناج كامل، حيت ضروري نحاولوا نهضروا عليهم باش ان شاء الله ملي نخرجوا للمارشي دو طرافاي تلقاك هذوك لي بان على الاقل يكون دي بان عرفتيهم، يعني حيت يكون دي بان اللي هما فريكونسي يعني كيترددوا بزاف. داكشي علاش اللي نحاولوا نعرفوهم منهم هاد القضيه تاع علاش فاش كيدخل لك السيركوي كيأثر على ليفيكاسيتي بزاف دو فريناج. غادي نهضروا اوسي شنو هما لي زونتروتيان اللي كنديرو في الفريناج، يعني شنو هما لي زونتروتيان دو فريناج. مثلا تنشونجيو لي بلاكيت، تنشونجيو لي كيت دو فران. هذاك الشيء علاش كنشوفوه باش تنشوفو شنو هما لي كومبوزون اللي عندنا في هاد السيركوي دو فران، شنو هما لي كومبوزون اللي عندنا كونسومابل اللي هما كيتستهلكوا اللي كيتكونسوماو. غادي نشوفو المهم لي زونتروتيان كاملين اللي كيكون في السيركوي ديال الفريناج. غادي نشوفو من طبيعة الحال شنو هما لي مانتونونس اللي كيبان من سيرفيس ابري فونت، يعني شنو هو الصيانة، يعني كدير الصيانة باش ما طيحش في هداك البال اصلا. المهم هداكشي كله ان شاء الله غادي نشوفوه ان شاء الله، غادي نديطايو كل حاجة نتوصلو لها، غادي نديطايو واحد دابا غير كما قلنا كنتعرفو على السيركوي دو فران، نتعرفو على الدرس ايطاب باغ ايطاب. غادي نشوفو شنو هما لي كونترول ديال الفريناج باش غادي نعرفو نكونترولي ليفيكاسيتي تاعو، باش غادي نجي نقررو هاد الفريناج راه مزيان اولا ما مزيانش. فهمت؟ يجي عندك واحد الكليون تيتشكى عليك تيقول لك مثلا انا عندي فريناج ناقص، ولا تنفراني هنا ما تيوقف ليا حتى على شحال، راه ما بقاش كيف ما كان. هذاك الشيء تتقول لي ايه واخا ملي كندير واحد ليستي ديالنا كيفاش تقرر ان داك الفريناج اللي هو الفريناج واش مزيان ولا لا. غادي نشوفو كيفاش. غادي نشوفو واحد القضيه اللي ندوزو عليها، حيت كاين واحد لي زاباري اللي كيعرفوا لينا هذاك الفريناج واش مزيان ولا لا. غادي ندوزو عليهم حيت غالبا ما غاديش تلقاوهم في المارشي الطرافي، ما تلقاوهم سوا في الشركات، ما غاديش تلقاوهم في الكراجات، سواء كنتي كراجيست سواء كنتي تكنيسيان في شي ميزون ما غاديش تلقاوهم. دونك غادي نهضروا عليهم ندوزو عليهم مرورا كرام كما تنقولوا. غادي نشوفوا لي كونترول ديال لي كومبوزون. هما كما قلنا شوف يعني بالنسبه لي كومبوزون غادي نديرو لي كونترول تاعهم، غادي المهم كل كومبوزون غادي نحيطو به بواحد الشكل كامل كافي شافي ان شاء الله. تيولي عندكم هذاك الشيء باين ليكم، والسيستم الخراج ان شاء الله ما غيبقى لكم فيه حتى شي مشكل حتى شي التباس. غادي نشوفوا في الاخر غادي نهضروا شنو هما لي نوفو تكنولوجي. هو هاد الكلمه تاع نوفو تكنولوجي ماشي نوفو تكنولوجي، هو السيستم اللي بغينا نهضروا عليه دابا
هو السيستم هاد بداو الديفلوبمون ديالو، بدا ليتيود. حيت السيستم اللي كنشوفو حنا في الفواتير، الفواتير النهار الاول ما جاوش يحطو فيها هادشي كامل هكا دقة وحدة، ولكن جا داكشي عبر مراحل. تيكون عندنا بوزوان حاجة، ضروري تيكون عندنا واحد البوزوان. هاد السيستم قلنا بداو الديفلوبمون ديالو. هاد السيستم بالنسبة للسيستم دو فريناج بدا الديفلوبمون ديالو من 1940 تقريبا. بداو من 1940. بداو لي زانجينيور تيفكروا في هاد السيستم دا بي اس. وبوش كانت شرات هاد لانفونسيون هادي، كانت اشوطات هاد لانفونسيون شراتها في جو بونس 1960. شرات هاد الاختراع. علاش؟ حيت باش دير عليه، هي اللي كيدويو لي داكشي محسوب عليها. شرات بوش. هاد بوش هادي بالنسبه اللي ما عرفاش، هي واحد الكونستركتور تصنع لنا دي سيستيم جداد اصلا. منهم هاد لابيزا محسوب ديالها. السيستم اللي كنهضروا عليه دابا، وبزاف تاع لي سيستيم اللي هما عندنا في الكاربيرون. بزاف تاع لي سيستيم دارتهم هاد بوش. هاد بوش هو كيصنع لي سيستيم، وفي نفس الوقت يصاوب ديك لي كومبوزون لي كونستركتور اوتوموبيل. مثلا كيصنع البيجو، كيصنع الرونو، كيصنع مثلا الفورد، كيصنع بزاف تاع لي مارك، المرسيدس، كلشي كاع اي ماركه تعرفها كيصنع لهم. هو ماشي كيصنع لهم كلشي. كاينين دي كونستركتور بزاف، ما كاينش غير بوش. كاين بوش، كاين ديلفي، كاين سيمنز، كاين بزاف تاع لي كونستركتور في فاليو. كاين بزاف تاع لي كونستركتور اللي كيصنعوا لي كونستركتور اخرين دوطوموبيل، كيصنعوا لهم لي بياس، يصنعوا لهم. اما هما كيديروا ليتيود كاع على داك السيستيم، او لا تيكون هذاك الكونستركتور هو تيقول لهم، تعطيهم واحد المعايير اللي بغاوهم وتيديروهم لهم. هذه غير معلومه اكوتي. عندنا غادي نشوفو شنو بروبابلومون دابا السيستيم اللي نهضروا عليه دابا هو السيستيم دا بي اس. اللي بغينا نقولوا عليه اللي تزاد هو سيستيم دا بي اس. اللي تزادنا على هاد الفريناج اللي كنا كنهضروا عليه في الاول كله كيتسمى فريناج اللي هو كلاسيك، فريناج اللي هو سامبل. من بعد نهضروا على شنو فريناج ا بي اس. نهضروا اول حاجه شنو هو البروبابلومون اللي كان عندنا، شنو هو الدافع اللي كان عندنا، شنو هو المشكل اللي كان عندنا باش درنا السيستيم هذا ديال ا بي اس. وهاد السيستيم دا بي اس جاو معاه جوج حوايج اخرين، ولاو هما ثلاثه الحوايج كلهم تيدخلوا لنا تحت هاد السيستيم دا بي اس، اللي هو السيستيم ديال اليو اس بي. دابا السيستيم دا بي اس باش نفهموه هو الاول. هو واحد السيستيم هو سيستيم اونتي بلوكاج دي غو. يعني واحد السيستيم اللي ما كيخليوش لنا لي غو يتبلوكاو. غادي نعاود نهضروا على هاد القضيه تاع مثلا فاش كتكون غادي في القديم. فاش تكون غادي كتفراني بالنسبه لي فواتير اللي ما تيكونش فيهم السيستيم ديال لابيس. كتكون غادي فاش كتفراني كتجليسي بك الرويد. مثلا كنتي غادي بواحد السرعه كبيره ودرتي خرجك واحد لوبستاكل على غفله، ما كنتيش شتيه، ما معولتش عليه، وما شتيش على واحد البعد كبير، خرجك على غفله كتفراني واحد فرانس سيك. فرانس سيك يعني كتفراني هذيك بيدال دو فران كتورك على افون بواحد الشكل مفاجئ كيتسمى فرانس سيك. هاد فرانسيك اش يوقع لك؟ كيولي الرويد تيجليسيو بك. انت فراني الرويد راه وقفوا ولكن تيتمو غادي الفيكول مازال ما وقفاتش، وما غاديش توقف حتى تضرب واحد المسافه كبيره. هاد القضيه باش نمنعوها، حيت شي حوايج يكونوا من ناحيه لا سيكوريتي. ان شاء الله غادي نهضروا على لا سيكوريتي ديال لي كونديكتور كل كور. غادي نحاولوا شنو هما لي سيكوريتي اللي داروا في الطوموبيل على قبل باش يحموا لنا الكونديكتور من لاكسيدون. داروا بزاف د الحوايج. مثلا دابا حنا في السيستم د لابيس غادي نهضروا شنو هو الحوايج اللي داروا على قبل لا سيكوريتي. وغادي حيت هو السيستم د لابيس قلنا ما تيخليش الرويد يتبلوكاو، يعني تيبقى تيفراني وفي نفس الوقت يعاود تيطلق لنا لي غو تيمشيو وتيعاود يفراني. تيبقى تيدير هاد العمليه ولكن بواحد الشكل متقارب بزاف. تيولي بحال كيصفق لينا على داك الديسك، ولكن بواحد الشكل متقارب وواحد الشكل يعني ما غاديش ماشي كيما كتخيلوا دابا. انت كتقول الا فرانا وعاود غولاش لينا الفريناج عاود فرانا، يعني ما انت ماشي انت بتوقف هذيك الطوموبيل، ولكن هو داكشي كيديروا بواحد الشكل متردد وكثير وفي واحد الوقت متقارب. يعني تنشوفوا ان شاء الله داكشي اون فيديو. غادي نشوفوا فيديوهات ديال كيفاش يخدم هاد لابيس من نوصلوا. غادي نشوفوا كيفاش تيخدم شنو هما لي كومبوزون اللي فيه وشنو هو لي زيليكتروفان الموتور ديالو الكتريك. غادي نتعرفوا على دوك لي كومبوزون ديالو مزيان، نشوفوا الشيماتيزاسيون ديالو. غادي نشوفوا المهم كامل اي حاجه تتعلق بهذا السيستم غادي نشوفوها حتى هو، ونشوفوا شنو هما لي بال اللي تيوقعوا فيه وشنو هما لي كونطرول اللي كنديروهم فيه. غادي نحاولوا نشوفوا فيديوهات حتى في لاباراي دو دياغنوستيك كيفاش كنتعرفوا على الكود ديفو ديالو، شنو هما اغلبيه تاع الكود ديفو ديالو،
كيفاش كنديرو كيفاش نصاوبو هاد لي بانو كيطلعوا هاد الكود ديفو. هذاك الشيء كله غادي نتعرفوا عليه. غادي نتعرفوا على الديسكريبسيون ديال السيستيم، غادي نشوفوا شنو هما لي تيموان اللي كيطلعوا لينا في الطابلو اللي عندهم علاقه مع السيستيم، لي تيموان ديال السيستيم ديال لابيس. وقلنا كاين جوج سيستيمات اخرين اللي عندهم علاقه مع لابيس اللي هما كلهم تيدخلنا تحت السيستم لابيس، اللي هو عندنا واحد السيستيم اخر ديال لو اس بي. هاد لو اس بي هذا واحد السيستيم اللي هو ديال كونترول ديناميك دو ستابيليزاسيون. حتى هو تيخدم لنا مثلا فاش تكون نتا غادي وكدير واحد كود فولون يعني مثلا فرضوا نتا غادي مورا واحد الرموك ولا واحد الحاجه اللي هي كبيره شويه، داك الكاميون مثلا طاحت ليه شي حاجه من ديك المارشونديس اللي كان هاز. قلنا مثلا فاش يطيح لنا شي عفوا بعدا راه وقفت الفيديو. المهم قلنا فاش طيح لنا شي حاجه تطيح لنا، داك الكاميون تطيح لنا قدامنا، كندير واحد الكود فولون. فاش كندير واحد الكود فولون كتمشي الطوموبيل، ولكن ملي نرجعوها كتصعاب علينا صافي تنفقدو السيطره في الطوموبيل. وهذه كانت دير لنا زاكسيدون بزاف، تيوقعوا لنا زاكسيدون بزاف، خصوصا تيكون شي واحد اللي كيمشي ما بين المسافر. هاد اليو اس بي اش ولا كيدير لنا، كيحاول تيحافظ لنا على باش نعاودو نرجعو للتراجيكتوار. تيحاول ما تيبقاوش دوك لي غو تيفرانو لنا كاملين، تيفرانو واحد الرويضه عاد تيفرانو رويضه اخرى، تيفرانو غو بغو، فهمتي؟ تيفرانو واحد لو غو مثلا اريا دروات، يعني فينا على حسب انت فين درتي لو كود فولون تاعك، واش درتي في لو دغوات ولا درتي في لو غوش. كيفنا تيفخاني لنا ان سول غو باش تيفرينا اون سول غو باش يحافظنا على التراجيكتوار ديالنا، ما تيفرانيش لينا لي غو كاملين بحال في السيستيم عادي، حيت الا درنا القضيه غادي نفقدو السيطره على الطوموبيل صافي، ما غاديش نبقاو نشدوه. هذا داكشي اللي قلنا السيستيم تاع هو عنده علاقه مع ديال سميتو، عنده علاقه مع السيكوريتي. عندنا سيستيم اخر اللي هو ديال لاسيغ، اللي هو ديال السيستيم ديال لونتي باتيناج، اللي ما كيخليش لنا مثلا الطوموبيل كتكون فشي بلاصه مثلا كليسون كتبين انت دير واحد الديبار، كتبقى الطوموبيله ما كتزلق بك، ما كتخليكش انت كي اون فوا تدخل فرينا ما صافي كتنبي تطلع، كتبقى ديما كتكليسي بيك. داكشي علاش كنديرو هاد السيستيم ديال لو اس بي اللي هو كيحاول تا هو بحال شكل تاع لاباس، كيبقى يطلق تيفران لنا لوغو، تيطلق لنا باش تمارشينا الفواتور. المهم تا هو ان شاء الله ملي نوصلو السيستيم ديال لاسيغ كلها هما هاد لي سيستيم هادو غادي نشوفو الديسكريبسيون تاعهم، وغادي نشوفو شنو هما لي كابتور اللي تيخدم بهم هاد السيستيم كله ديال السيستيم دابيس، حيت هما عندهم علاقه مع بعضياتهم. غادي نشوفو شنو هما لي كلاسيفيكاسيون ديالو، نشوفو شنو هما لي كونطرول اللي كيدارو فيه، كيما قلنا شيما الكتريك، كيفاش نديرو تندياغنوستيكيو هاد السيستيم، يعني نشوفو الاعطاب اللي فيه. كلشي هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه اون ديتاي. نتمنى نكونوا دينا عطينا واحد الفكره شويه عامه على هاد السيستيم ديال لابيس. وان شاء الله تعالى غادي نعاودو نديرو واحد الكور اخر على، غادي نبداو في الكور ان شاء الله، غادي نبداو في فونكسيون جلوبال كما قلنا، غادي نبداو في الكور نهضرو على الكلاسيفيكاسيون. و شنو اللي نسينا مازال، نسينا مثلا غادي نحاولو نديرو واحد لي كالكول اللي عندهم علاقه مع ديك الفينومين اللي كتوقع في مومون الفريناج، باش نفهمو كيفاش تتوقف الطوموبيل. هذيك غادي نحاول نختمو بها الكور ان شاء الله، غنديروها قبل ما نتعرفو على السيستيم ديال لابيس. المهم حنا غادي نبقاو متواصلين، الحاجه اللي ما فهمتوهاش غادي تسولوا عليها، وغادي يكون ان شاء الله بيناتنا هاد القضيه هادي تيتحيد ان شاء الله الغموض اللي عندكم على هاد الكور هذا، وغادي نتعرفوا عليه بيان ديطايي، وغادي يولي ساهل عندكم انكم دياغنوستيكي وانكم تعرفوا لي بال اللي فيه، غنمشيو لهم نيشان باذن الله.